هاي، حكينا بالحلقات الماضية عن آخر صيحات البرايدل فاشن لربيع وصيف 2016. بس هالمرة بدي أحكيكي عن الترندز لموسم الشتاء. بس ما رح ركز بس على القصص اللي شفناهم during bridal fashion week. بدي أحكيكي عن details شفتهم على all the runways ممكن يطلعوا perfect on your wedding dress. أول ترند بدي أحكي عنها هي اللانجري inspired details. بعرف إنه already حكيتكم عنها بالديلي وير، بس هالمرة بدي أشوف كيف فينا نطبقها على فساتين الأعراس. فيك تختاري فستان بقماشة الساتان. I know إنه ما كنت كتير عم تحبي الشايني فابريكس، بس it's back in trend. وإذا كنتي بتحبي الليس، انسي الفساتين يلي معمولين كلهم من الليس. اختاري الليس details. It could be around the neck أو حتى on the details of the skirt. تاني ترند بدي احكي عنها مغرومة فيها، وهي الوايت توكسيدو. كتير بحب انه صرنا نشوف more brides عندهم الجرأة انه يلبسوا شيء inspired by men's tailoring. كتير بيطلع حلو عليها، خاصة انه it's a very clean cut. مثلا شفنا كتير من هيدا اللوك على الرنويز تاعون ألبرتا فيريتي، بوتيغا فينيتا او حتى اغمس. أكيد بتعرفي قد إيه I love فالنتينو، وبآخر شو بجولاي لما قدموا الكوتور كولكشن كانت انسبايرد من أيام شيكسبير، وبصراحة انغرمت بديتيل واحد وهي الرقبة يلي كانت كتير مشغولة بطريقة الفيكتوريانز. It adds such an elegance to your look. فإماجن إذا كان هيدا الديتيل على فستان عرس very simple، إله رقبة كتير عالية وظهر مفتوح. It's perfect. مثل ما بلشت الحلقة وخبرتك، لازم تحافظي على الكلاسيك كاتس لما بتكوني عم تنقي فستان عرس، بس أكيد لازم تلاقي التويست يلي حيخليكي تطلعي كتير مختلفة. مثلا فينا نزيد الرويال تاتش مثل الكيب. اتس ترند صرنا فترة عم نشوفها على الرنوي، بس ما كتير عم نشوفها على الويدنج دريسز. بس فينا نقول أسامي مثل رافن روسو، ديريك لام وإلي صعب صاروا عم بيزيدوها بطريقة كتير حلوة على فساتينهم. فيها تكون سيمبل، فيها تكون برينتد، أو فيها تكون شك من فوق لتحت. It's just amazing. إذا كنت حابة تكون العروس completely different and that will stand out، ففيك تختاري القماشة اللي مطبعة بالورود أو ببرنت يكون كتير مهضوم and very fresh. وأكيد ما بقى ضروري إنك تختاري البرنت يلي بس بألوان الأبيض أو البيج، صار فيك تروحي لألوان باستيل مثل الأصفر الفاتح، الزهر أو حتى الليلا. You will be very different. وفينا نذكر ديزاينرز مثل ديور، بوس أو بخبال جورونج كان عندهم amazing designs. الرومانتيك سيلوات ما بتبطل موضتها ابدا، بس كل سنه لها طابع جديد. وهالمره ديزاينرز كتير حبوا انه يستعملوا الفابريكس اللي بيجوا شوي ترانسبيرنت ويعطوهم فوليوم very big، فبيخليك يكون عندك a very nice سيلوات وبذات الوقت تكوني سيمبل. لما نفكر بالكلاسيك اند تايمليس ويدنج دريسز ما فينا ننسى الرومان لوك او الجريك انسبايرد لوك. ففي كتير ويدنج دريسز بعدهم بينعملوا على هيدي الطريقه، وفي كتير برايدز ما بيلاقوا حالهم الا ب such simple dresses made of muslin with small details on the upper back. اخر ترند بدي احكي عنها هي الجرانجي برايد، واتس one of my favorite this season، لانه كتير عم بحب اليونج برايدز اللي they add a touch of aggressivity to their looks. مثلا كتير عم نشوف برايدز لابسين بلاك تشوكرز مع their wedding dresses، او غيرهم عم بيختاروا الحمرة اللي كتير غامقة. صدقوني it can be different، خاصة اذا هيدا الشيء بيشبه شخصيتكم. هيدا كان كل شيء لليوم. هالمرة حبيت اخذ a different approach ولاقي trends from our daily wear وشوف كيف بيقدر الواحد يطبقهم على فستان عرس. لتتابعيني بحلقات جديدة اعملي سبسكرايب، وما تنسي تعملي فولو على الانستغرام، الفيسبوك، السناب شات والتويتر، واكيد ما تنسي البلوج www.lamordolana.com. بشوفك بحلقات جديدة. باي.